أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم وحلقة جديدة من برنامجكم ساعة مسرح. ساعة مسرح النهاردة بتدخل عالم الطفل. مسرح الطفل من أهم المسارح بتقدم في مصر. على مسرح بيقدم البيت الفني للفنون الشعبية والاستعراضية مسرحية بطولة الفنان محمد الصاوي والفنانة منى عرفة، وطبعا مجموعة كبيرة جدا من الفنانين الصغار والكبار، وفيها ماسكات واستعراضات ومسرحية جميلة جدا من تأليف وإخراج عبد المنعم محمد. قريرة للعيل، خد لك 7 فرارير. الحق حلق امسك نونو، ايه يا اخوانا جرالكم ايه؟ الحق حلق امسك نونو، ايه يا اخوانا جرالكم ايه؟ نونو جري وهتسبق قطة شقية يا بنت الايه؟ نونو جري وهتسبق قطة شقية يا بنت الايه؟ نونو يا نونو يا نونو، نونو يا نونو بس بس نونو يا نونو يا نونو، نونو يا نونو بس بس قطة شقية يا بنت الايه؟ قطة شقية يا بنت الايه؟ شفتي يا منى سبقتك تاني، أنا أشطر منك بكتير. ناو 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 ناو، وكمان بعرف أغني أغاني والأطفال كلها شاهدين. ناو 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 ناو، بجري وأتنطط وأتشاق وأسبق كل البني آدمين. يلا تعالوا غنوا معايا، ناو ناو يا ناو ناو يا ناو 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 يا ناو ناو بس بس ناو. أعزائي المشاهدين، بيمثل أي دور بس بيمثله بشكل مختلف، ليه طريقة معينة. كتير بيعتبروه ممثل كوميدي، لكن هو كمان لاعب تراجيدي، وتاريخه المسرحي هنعرفه منه هو الفنان محمد الصاوي. احنا يعني سعداء بوجود حضرتك معانا، وعايزين نعرف، في ناس كتير ما يعرفوش ان انت ممثل مسرح عنتيل. لا مش هاد مجاملة منك بس يا ريس كده. هو طبعا هو بداياتنا كلنا كمسرح، دي كان المسرح ده هو يعني ابو الفنون اللي يعلمنا دخول السينما والتلفزيون والحاجات دي. فالمسرح طبعا اول بدايات المسرح بالنسبه لك ايه؟ كان رقاصة قطاع عام مع الاستاذ جلال الشرقاوي. تمام. دي من الحاجات اللي هي الاولانيه، وانا كنت طالب في المعهد ساعتها يعني. من الحاجات اللي انا اعتز بيها طبعا، واعتز ان انا مخرج كبير زي الاستاذ جلال الشرقاوي ان انا اشتغل معاه يعني. والمسرحيه دي كانت وش السعد عليا بصراحه بقى يعني. هي دي مثلا دخلتني حاجات في السينما وفي التلفزيون و... وكان معانا مجموعة عمالقة يعني فهمونا وقفة المسرح يعني ايه. يحيى الفخراني، سماح انور، عماد رشاد. كان حقيقة مجموعة جامدة جدا. المسرحيه اللي زالت لغايه النهارده بتتذاع في التلفزيون والناس بتحبها جدا. طبعا محمد الشرقاوي الله يرحمه، فؤاد خليل مرسي، محمد فريد. كان مجموعة بصراحة يعني، وكان مجموعة تحس فيه ألفة كده بيننا وبين بعضينا كده يعني المسرح ده بعتبره البيت التاني بعد بيتي يعني. يعني العلاقات. وبعدين المسرح بالذات اذا كانش المجموعه فيه يبقى كلهم بيحبوا بعض، بتبقى انت رايح المسرح وانت زهقان. لكن لما يبقى في حب وفي حاجه زي كده رايح فرحان ان احنا هنتقابل مع بعض وهنضحك وهنقدم شغل جميل وكده هو تاني. استاذ محمد صاوي، مسرحيات الاطفال دي مش اول مسرحيه. لا مش اول مسرحيه. وانا مدير فرقه اسمها تحت 18 نوت. الحقيقه جيت لقيت فيه هنا عندنا 3 شعب موجوده في الفرقه نوت. شعبه الكورال والموسيقى، وشعبه العرايس، وشعبه التمثيل يعني. بس كانوا منفصلين عن بعض جامد جدا يعني. ده بيقدم لوحده وده بيقدم لوحده وده بيقدم لوحده يعني الشيء الجميل يعني بعتز ان انا عملته، ان انا دمجت ال3 شعب دولت مع بعض، بحيث ان اما اجي اقدم مسرح بقدم ال3 شعب اللي موجوده دولت في اطار جو مسرحي جميل جدا. فدي تقريبا 5 مسرحيه انتاجيا في التوقيت بتاعنا اللي فيه كمدير فرقه.
ظروف سمسم ومنة ايه؟ سمسم ومنة كان ظروفها يمكن بعد الثوره على طول يعني، كان نفسي اشوف حاجه ما بعد الثوره. ايه اللي في الدماغ؟ احنا محتاجين ثوره تانية، واخد بالك؟ فما قعدت مع عبد المنعم محمد والاستاذ الشاعر الجميل سامح، هو المؤلف، هو المخرج على فكره، عبد المنعم محمد يعني وكده هو. فاتكلمنا في الموضوع دوت، فتقدم فعلا ان احنا محتاجين ثوره في التعليم، واخد بالك؟ لان في الدول العالم اللي هي وصلت الى ان هي تبقى من النمور والحاجات دي كلها، كان الاساس عندها هو التعليم. يعني بدايه ماليزيا مهاتير محمد وبتاع، والتطور اللي عمله يعني سالوه البلد دي ليه بقت من النمور؟ يعني قال لهم لان انا تقريبا 30% من ميزانيه الدوله كانت رايحه للتعليم، فالاساس هو التعليم هنا هو. فاحنا عاملين لنا ثوره، لازم في تغيير في التعليم، ثوره في التربيه نوت، انك انت مفيش حاجه اسمها تجبر الطفل او تجبر ابنك ان هو تدخله حاجه بمزاجك. يعني هو الاب دكتور، مش اجباري ان الابن يطلع دكتور، لا مش شرط خالص. ما هو ده سبب برضو من ضمن الاسباب اللي احنا مش فاهمينها يعني لحد دلوقتي. يعني الاجيال اللي طالعه ديت دماغتها في اتجاهات تانية خالص. ده راجل طالع مثلا عايز يبقى فنان، عايز يبقى مهندس زراعي، عايز يبقى في الناحيه التجاريه، في الصناعيه. ما تجبرنيش كاسره انك انت تحكمني، لا، عيش موهبتي وانا طفل وانا بكبر معاه. وده اللي ممكن المفروض اللي يحصل في التعليم، ان انا اعرف ميول الطفل ده وهو صغير، ده ميوله ايه، تجاريه، ميوله فنيه، ميوله صناعيه، ميوله مش عارف ايه، اخليه يتجه الى هذا الاتجاه لحد ما يتخرج من الجامعه. الكلام ده من ابتدائي لحد ما يتخرج من الجامعه. ده في اطار بقى ترفيهي واستعراضي انا هنا هو بقى عاملينه في شكل استعراضي جميل جدا، حتى مستعين بالشعب الاطفال اللي عندي في الاستعراضات، اطفال مش جايب ناس كبار يعني وكده هوت، علشان برضو ان هو الطفل يحس ان ما فيش حاجه نشاز موجوده في العالم. مين اللي حدف الاباجوره دي؟ اباجورة ايه بس يا استاذ سمسم؟ اسمها اباجوره. وبعدين يعني احنا اسفين جدا. نو والله ما كانش بتقصد، وانا كمان ما كنتش اقصد اي حاجه من اللي حصل. معلش يا استاذ سمسم، يعني ما كانش قصدها، وعلى العموم حقك علينا، احنا اسفين. انا لو كنت عارف ان الخبطه دي هتخرج المشاعر المدفونه جواك ديت كنت اتخبطت من زمان. يا ريت بقى مشاعرك دي تخليك تخرج المسرحيه. مشاعر تاني يا استاذ سمسم؟ اختفي من قدامي دلوقتي، اختفي تاني ايه؟ مدرسة العاب دي ولا حاوي؟ وبعدين اختفي ازاي؟ لما تخفي لي العفريت اللي ورايا دي اختفي. اوكي يا استاذ سمسم، اوكي. منى بعد اذنك اتفضل اختفي. اتفضل. نهار ابيض يا مستفيده، بصي يا استاذ سمسم، من اثر الخبطه يا عيني تحول سمكه، يا عيني. عجبك كده بقى يا نونو؟ دلوقتي تعالي هنا عشان تلبسي التوب. لا خلاص مش هعمل اي شقاوه تاني، ولا هتحرك من مطرحي. خلاص انا اسفه، اخر مره. لا مش اخر مره، لازم تلبسي التوب يا نونو وانا بقولك. الحقيني بقى يا مستفيده، اخر مره. خلاص بقى يا منى، قالت لك مش هتعمل حاجه تاني، وبعدين اصلا ما بقاش في حاجه تانيه تتكسر. خدي يا نونو وارمي دي. لا دماغي مين اللي حدف الشاكوش ده؟ يعني وحضرتك جاي لي انا ليه دلوقتي؟ وعلى كل نونو هي اللي حدفتها وما كانتش تقصد. متهيألي اجمل حاجه في العالم ابتسام الطفل، بس لما يكون الطفل ده هو اللي بيقدم ابتسامه لطفل تاني بيبقى اجمل بكتير. معانا مجموعه من الاطفال، مش قوي يعني، في كمان منهم مش اطفال لكن بيمثلوا للطفل، وده اجمل ما في الموضوع. مثل بالنسبه لهم ايه؟ ده اللي هنعرفه منهم، نتعرف بيهم ونتعرف هم بيلعبوا شخصيات ايه. نتعرف بحضرتك ونعرف حضرتك بتلعبي شخصيه ايه. مها زكريا، بلعب شخصيه القطه. قعدتي تدرسي شخصيه القطه قبل ما تلعبيها؟ اكيد طبعا. يا سلام. كريم ايه؟ شريف حسن. كريم بتلعب شخصيه ايه؟ هو طفل في المدرسه. طفل ايه؟ في المدرسه. طفل في المدرسه، بس بيعمل ايه الطفل ده؟ ما بيعملش حاجه. صفاته ايه؟ يلعب؟ جميل. وحضرتك؟ رشا جميل، بعمل دور مستفيدة، المدرسة بتاعت الأطفال في المدرسة. مستفيدة؟ مستفيدة مش مستفيدة يعني. لا تمام. وحضرتك؟ غرام حسين، بعمل دور حبيبة. شهاب حمزة، بعمل دور أشرف ابن الناظر. أحمد درويش، عامل دور بياع جاني.
بياع جرايد. انت بتشوف بياعين الجرايد؟ ايه؟ بتشوف بياعين الجرايد؟ بشوف بيعملوا ايه بقى؟ وريلنا. بقى اهرام جمهورية، ايه الحادثة، يعني تعملوا كده. وانت بتمثل للاطفال بتبقى سعيد اكتر ولا وانت بتمثل مع الكبار احسن؟ لا للأطفال، ليه؟ لأن أنا منهم. بس انت مش طفل قوي، انت دلوقتي عندك كام سنه؟ أنا 12. طيب يا خلاص بقى تخطيت مرحله الطفوله ولا ايه؟ ولا لسه بتفكر كطفل؟ بحاول. بتحاول تفكر كطفل. كلكم طبعا بتدخلوا على النت ويعني معلوماتكم مختلفه عن الاطفال. ايه رايك في الاطفال اللي قبل كده والاطفال بتوع دلوقتي؟ لا، هم الاطفال اللي قبل كده ده عصرهم وعاشوه وخلاص. بس دلوقتي في حاجات كتير قوي اتغيرت يعني. ممكن الطفل يعرف حاجات الكبار كمان ما يعرفهاش. سمعت انك بتلعبي شخصيه جامده قوي وصعبه. جدا. ايه بقى؟ انا كل يوم بتمرمط اصلا على المسرح. ليه؟ بتضرب بالقلم، والمفروض ان انا حقيقي؟ ساعات بيبقى حقيقي يعني. ممكن المفروض ما يبقاش حقيقي قوي. المفروض يعني، بس ساعات بيجي يعني. يعني لما يكون متضايق مثلا في البيت بتاعي بيجي يطلعوا عليا. بتلعبي شخصيه ايه؟ حبيبه. ايه علاقتها بمنى وايه علاقتها ببقيه الشخصيات؟ علاقتها بمنى انها معاها في نفس الفصل، بس شويه هي اقل من منى بكتير جدا. مامتها سابت باباها وجوزت واحد تاني ده بيشغلها في ظل انها لسه بتدرس يعني. بس يعني الاب ما بياخدش موقف والاب مش موجود، الاب ميت. طب وزوج الام يعني مفتري شويه جدا جدا. ده اللي احنا بنشوفه على المسرح. اوكي، المدرسه بتعمل ايه بقى في المسرحيه؟ هي المدرسة بتحاول تجيب حقوق الأطفال، يعني هي عموما هي حد معقد نفسيا هي كمان، من وهي صغيرة حاسة ان هي ما خدتش حقها حتى في اسمها. سموها تفيدة على اسم جدتها، فهي حاسة كمان ان هي مظلومة زي الأطفال. فعشان كده هي بتحاول بقى بتدور على حقوق الطفل، بتحاول تسعد الأطفال اللي حواليها، بتحاول تعمل لهم حاجة هم نفسهم يعملوها. بس يعني هو ده مضمون المسرحية، يعني مضمون المسرحية علاقة الطفل بالعالم الخارجي، ازاي نعرف نربي أطفالنا، ازاي نعرف نخليهم ما عندهمش مفيش سلوك عدائي ممكن يعملوه مع أي حد عموما. بس فهي دي فكرة المسرحية كلها يعني. وجود حد على المسرح بيبقى مختلف عنه وهو في الحياة، يعني وانت على خشبة المسرح غير ما بتبقى معانا كده؟ لا، هو كله زي واحد. ولا مفيش اختلاف؟ كله زي بعض. ليه؟ مش انت على المسرح بتبقى بتمثل شخصية حد تاني مش شخصيتك؟ ولا بتمثل نفسك؟ بمثل نفسي. في المسرحية دي انت بتمثل نفسك. حضرتك في سنة كام؟ 6 ابتدائي. طيب والمسرحية دي المفروض انك تكون في سنة كام؟ KG 1 KG 2. طيب يعني في فرق، اكيد في فرق ما بين اللي في KG 1 واللي في 6 ابتدائي. فرق كبير يعني. في فرق كبير. طيب يبقى انت وانت على المسرح ما بتبقاش اللي في 6 ابتدائي، بتبقى اللي في KG 1. مش كده؟ بقالك قد ايه بتمثلي؟ بقالي قد ايه؟ لا بقالي كتير جدا. بتمثلي وانت طفلة صغيرة؟ حلو التمثيل ولا بالنسبة لك مهنة؟ لا حلو جدا، انا اصلا مش واخداه كمهنة، واخداه كفن كثقافة كهواية. في حد من الأسرة بيمثل ولا لا؟ اختي ممثلة اصلا. فهي اللي جابتك للفن ولا انت اللي اخترتي تعملي كده؟ لا انا من صغري اصلا بشوف حد مظلوم، بحب اقول للناس شوفوا ده مظلوم، حد سعيد اقول لهم شوفوا ده سعيد اعملوا زيه كده يعني. بحب امثل الشخصيه اللي مش عارفه يحقق حاجه في الدوله، بقول لهم بصوا ده مش عارف يحققها، انا احققها له. وانت لخصتي حاجه جميله جدا الحقيقه، اعتقد ناس كتير مش ما يعرفوهاش، انه التمثيل او الفن نوع من التعبير عن الذات، وانه بيبقى فيه كل واحد عنده قضيه نفسه يوصلها للاخرين، هو ده اللي بيخليه يطلع فنان. بشكركم، بتمنى لكم يعني ليله عرض سعيده.
اعزائي المشاهدين، الشغل مع الاطفال ممتع للغايه. استاذ وائل واستاذ حمدي هيحكوا لنا ادوارهم ايه وبيعملوا ايه مع الاطفال. استاذ حمدي، دورك ايه في المسرحيه؟ دوري بس الفراش اللي هو بيصنع الشيبسي تحت السلم، وطبعا ده بيضر الاطفال وضد الصحه في مصر اللي هي مهتمه بالاطفال وبالكبار. فبسذاجته بينضم للعصابه اللي هي بتهدد الاطفال، فبيبداوا الاطفال بيثوروا وبيعملوا ثوره. فمن خلال دوت هو بيفتكر ان هو هيساعد العصابه وان هو هيعمل ذكي عليهم، فبيتقبض عليه مع العصابه هو كمان. استاذ وائل. زكي لوجو. بعمل دور الاسد في المسرحيه، فرد من افراد العصابه بتاعت مدام جودي عشان نبوظ الحفله على الاطفال وما يعملوش العرض، وبكده تبقى هي بوظت تربيه الاطفال عشان تقدر تقضي على الاطفال اللي هم ممكن يبقوا يحلوا كويسين بعد كده. الدور بتاع حضرتك بتعمله بماسك؟ ماسك اسد بالملابس. والاسد مش مقزز ومش مخيف، شرير بس يبقى خفيف. كوميدي برضه. كوميدي خفيف على الطفل عشان يقدر يستحمل. صعب ان انت تعمل شخصيه شريره قوي للطفل. شريره قوي للطفل صعبه عشان يخاف ويبقى مقزز ومخيف ليه. الشغل مع الاطفال مختلف عن الشغل مع الكبار طبعا. في ايه؟ في انك انت شغل الطفل اولا بيحتاج مجهود جامد جدا، ان هو يعني شبه اوفر شويه علشان يوصل للطفل، وبيبقى بشكل تربوي اولا، وخصوصا كمان اللي بيشتغل داخل الماسك لازم يبقى عنده درايه بسيكولوجيه الطفل. ايه؟ في كل تصرفاته من الطفل القديم غير الطفل بتاع دلوقتي اللي هو دلوقتي بيقعد على النت وبيقعد على الشات معلوماته كويسه طبعا. فلازم اكيد لازم يبقى الممثل عنده درايه وثقافه بالطفل بتاع الايام دي، لان الطفل الايام دي طفل مخيف، مش مخيف يعني مرعب، لا مخيف للممثل. مخيف للممثل بالذات. ممثل. الاطفال ساعات بيعلقوا وانتوا بتشتغلوا؟ ده في اطفال بيبداوا يقولوا لنا على اخطاء نقديه. يعني انا في رايي ان انا اخد من الطفل النقد على المسرحيه بتاعت الاطفال والناقد اخليه بعدين، لان هو دلوقتي الطفل بيفهم كويس، لماح اكتر من اي حد، عنده الذاكره بتحمل صوره وبيشوف دقه اصعب من اي حد. يشوف حتى لو انت لابس جزمه على الماسك هيشوفها، غير لما تبقى لابس اللبس الصح. هو بيشوف اكتر من اي اخطاء هو بيقدر، اي اخطاء رفيعه هو يشوفها اكتر من اي حد. يعني بيقتنص الاخطاء وبيخزنها رفيعه والتفاصيل اكتر من اي حد. طيب انت لو انت بتتعامل مع الطفل كممثل غير لما بتتعامل مع الطفل وانت في الحياه العاديه؟ هو في الحياه في المسرح بيبقى جاي مركز مع المسرحيه، وفي الحياه مركز مع اللعب. هو مركز على طول. هو الطفل اكثر حد عنده تركيزا من الكبار. ولماح، لان ما عندوش ضواغط كتير، ما عندوش حاجات كتير. هو طفل. امال احنا ايه بقى اللي بيلهينا؟ المشكلات. احنا بيلهينا العيال والحياه والبتاع. عندنا تفاصيل كتير. وده زعلان منك وده فرحان منك. احنا عندنا تفاصيل اكتر، هو تفاصيله اقل مننا فبيبقى مركز اكتر، استوعبها اكتر. تتخيل لو احنا نعمل ايه عشان مسرحياتنا للاطفال تبقى احسن وتبقى اقوى؟ محتاجين بقى امكانيات، بس هو اللي ناقص الامكانيات. مكان التلج، مكان دخان، محتاجين دعايه اكتر، محتاجين افشات في الشوارع، محتاجين تناغم بقى ما بين الوزارات، ما بين وزاره الثقافه ووزاره الاعلام ووزاره التعليم. مثلا المدارس كمان لازم تيجي ولازم تشوف الشغل. يتعمل حتى زي ايه، زي شكل اللي هو شكل افتراضي، شكل فردي انك تتفرج. يعني يبقى مضاف الى نمر المدرسه، او من غير نمر، يعني يبقى حتى اختياري، بس يبقى جزء من النشاط المدرسي. الناس تيجي اي مسرحيه، ما بنقولش مسرحيه معينه، بس هو بيبقى 10 12 مسرحيه من الاطفال، 15 مسرحيه في السنه مطروحين عليه. هو يروح واحده بس يبقى اسمه جه، اللي يختارها هو، مش فرد، بس فرد انه يتفرج. الابهار وانه نجذب الجمهور. ايه تاني ممكن نعمله فنحسن من مسرح الطفل؟ تصحيح الانتاج او جهه الانتاج. بس سمسم من فضلك لو سمحت كفايه كده. خلاص عارف، اختفي اهو. تيرين احمر اخضر، تيرين احمر اخضر. يعني يا مستفيده بصي يا استاذ سمسم، انا بخلص عربيه اسعاف يا عيني من اثر الخبطات كلها وتخبطها. دلوقتي بقى يا نونو لازم تلبسي التوب. لا خلاص مش هعمل شقاوة تاني. خلاص بقى يا منى عشان خاطري المره دي سيبيها من غير توب. ماشي يا مستفيده عشان خاطرك انتي، بس المره دي مفيش توب. هي المسرحيه اللي كان بيتكلم عليها استاذ سمسم من شويه دي مسرحيتنا ولا واحده جديده؟ ايوه يا منى مسرحيتنا. استاذ عتيق معترض عليها، بيقول ان استاذ سمسم مدرس علوم مش مدرس موسيقى عشان يلحن او يخرج اي حاجه. ليه بس يا مستفيده؟ دي مسرحيه
صباح الخير يا ميمونتي، صباح الخير يا حبيبتي. صباح الخير يا ماما، جبتي لي الفستان الجديد اللي انا قلت لك عليه عشان احضر بيه الحفله؟ لا. ولا لا يا ماما؟ لا اهو يا حبيبتي. الله يا ماما، فستان جديد، اخيرا هيبقى عندي فستان جديد. الله، ايه ده يا ماما؟ ده فستان قديم، مش ده اللي انا عايزاه يا ماما، انا عايزه فستان جديد. معلش يا حبيبتي، اصل ما كانش معايا فلوس زياده عشان اجيب لك فستان جديد يا منى. وانا مالي يا ماما، انت معاكي فلوس ولا لا؟ انا مالي، انا قلت لك ان انا عايزه فستان جديد، يبقى حضرتك لازم تجيبي لي فستان جديد. اعتقد ناس كتير لما بيشوفوها بيحبوا يبقوا زيها، ويبقوا يعني عايزين يطلعوا هم كمان ممثلين ومشهورين. منا عرفها كتير منكم، اول ما هيشوفوها يعرفوها لو شوفوها في افلام ومسرحيات وحاجات جميله. منا احنا سعداء بلقائك معانا هنا في ساعه مصر. ميرسي جدا، وانا كمان سعيده قوي. منا بقالك قد ايه بتمثلي؟ انا بقالي حوالي 9 سنين او 8 سنين وانا بمثل. مع انك لسه صغير. انا دلوقتي مثلتي عندك ايه، سنتين 3؟ لا، انا مثلت وانا عندي يعني 5 سنين ونص كده. ودلوقتي انا ماشيه في 14 سنه، فبقالي كتير يعني. حاجه رائعه. صعب ان الواحد يبتدي ممثل وهو صغير كده؟ هو مش صعب على قد ما تبتدي ممثل من وانت كبير، يعني من وانت صغير ممكن تاخد على المجال، تاخد على الرياكشنات، يبقى عندك حاجات اكتر تطلعها. لكن لما تبتدي وانت كبير متهيألي بيبقى اصعب شويه، لان بتبقى خلاص يعني بيبقى اصعب شويه من وانت صغير. من وانت صغير بيبقى متهيألي من وانت صغير يعني بيبقى فيه يعني بتبقى موهبه من وانت صغير وكده. يعني مثلا الممثلين اللي هم الكبار هم طبعا يعني لبلبة دي مثلا، استاذه لبلبة اكيد التمثيل دلوقتي بالنسبه لها سهل جدا، لان من وهي صغيره وهي بتمثل. والاحسن بقى لو كان موهبه من وانت صغير، بتكتسب موهبه بتكتسب خبرات اكتر وكده، الموضوع سهل قوي عليك وانت كبير. لكن لما ابتديت كبير على طول بتاخد الصدمه على طول يعني. منا مين اللي اختار انك تبقي ممثله؟ انت اللي اخترتي ولا الاسره؟ هو انا والاسره، بس هو بابايا كان رافض شويه، بس مامتي انا من وانا صغيره كنت بحب التمثيل قوي، وكان تقلدي الناس مش عارفه ايه. كنت بحب اقلد قوي المسرحيات وكده. كنت لما اشوف اي رياكشنات ممثلين بيعملوها كده كنت افضل اقلد واعمل، لان كانت موهبه من وانا صغيره عندي. انا كان حلم حياتي ان انا اطلع ممثله، وما كنتش متوقعه خالص ان انا ابقى منى عارفه والناس كلها تعرفني وكده. بس الحمد لله يعني، الف شكر الحمد ليك يا رب، يعني الحمد لله وتحقق حلمي. وبابايا الاول كان رافض، واخواتي الولاد برضو كانوا رافضين، بس مامتي واخواتي البنات كانوا يعني، انا كان عندي اخت شجعوكي؟ شجعوني وقالوا لبابايا وكده، بس بابايا برضو ما كانش رافض اللي هو لدرجه مستحيل، لا كان عادي برضو ممكن. بس انا كانت يعني دي حاجه نفسي احققها قوي، والحمد لله وصلت. الواحد بيحقق حلمه، يعني احساس الواحد انه يحقق حلمه ده عامل ازاي؟ في ناس كتير ما حققوش احلامهم يعني. طبعا احساس ان الواحد يحقق حلمه بيبقى احساس تحفه، لان انت بيبقى نفسك طول حياتك تعمل مثلا، يعني مثلا انا مهندس مثلا. مثلا ايه مهندس مثلا ايه بقى؟ ايه بعد كده؟ بعد كده مثلا من صغير نفسك تبقى مهندس، وبترسم بقى عمارات ومش عارفه ايه وكده. لما تكبر وتلاقي نفسك ماشي في سكه الهندسه، بتدخل كليه هندسه، بتدخل مش عارفه قسم ايه بتاع، بتحس ان انت خطوه بتقرب من حلمك. وفي الاخر لما تحققه، انا لما حققت حلمي وخطوه لقيت نفسي ان انا بتقدم اكتر في المجال، وان من اعلانات محتاج مجهود اكتر. طبعا كتير، تشتغلي جامد جدا يعني. مثلا مجهود الاعلانات بيبقى اقل جدا من مجهود التلفزيون، عن مجهود المسرح. المسرح ده لوحده مجهود خرافي. ما تزعليش مني. انا مش ممكن ازعل منك ابدا يا حبيبتي. بس انا غلطانه. ايوه انا غلطانه، ما كانش لازم ابدا اعاملك بالاسلوب ده، بس غصب عني يا ماما، ما تزعليش مني. بابا هو السبب، وانا زعلانه منه قوي يا ماما. ايه؟ طب ازاي؟ في حد برضه يزعل من حد مات يا منى؟ باباكي عند ربنا، وبعدين باباكي عمره ما عمل حاجه تزعلك ابدا. لا يا نونا، عمل. بابا الله يرحمه رباني غلط وهو عايش. رباكي غلط ازاي يا بنتي؟ لان بابا الله يرحمه وهو عايش كان مدلعني قوي يا ماما، وعمره ما قال لي على طلبته ابدا لا، وخليني اتعودت على كده. ليه مفكرش انه هيجي يوم من الايام ويسيبني لوحدي، وساعتها بقى يا ماما اللي هطلبه مش هلاقيه زي دلوقتي.
ليه ما خلينيش اتعود ان انا يبقى ليا مصروف احوش منه واجيب اللي انا نفسي فيه دايما؟ ليه يا ماما ليه؟ عشان كان بيحبك فكان بيجيب لك كل اللي بتطلبيه. لا يا نونو، اللي بيحب حد مش لازم يجيب له كل اللي نفسه فيه كده. اللي بيحب حد لازم يفهمه ويعوده ان في حاجات لازم هو اللي يحققها بنفسه. حلمي ان شاء الله في المستقبل ان انا ابقى غول مسرح. يا سلام. زي عادل امام واشرف عبد الباقي وكده. انا بشوفهم هما بيمثلوا بقول ايه ده، واو، ببقى منذهله يعني. عايز اسالك زي النجوم الكبار، انت الشهره مضايقاكي؟ يعني مضايقاكي فعلا؟ ساعات بتضايق. بجد حلوه. هي بص، هو احساس رائع ان تبقى انت حاسس الناس كلها عارفاك، تبقى ماشي في الشارع كل الناس عايزه تصور معاك وكده. بس ساعات بتبقى حاجه بتضغط على الممثل قوي، لان الممثل برضو قصاد الشهره والفلوس وحب الناس وكده بيخسر حاجات كتير قوي، منها حريته، منها انه يعني انت احساسك ايه لما انت تبقى ماشي في الشارع مش عارف تاخد راحتك، مراقب طول الوقت، مش عارف تاخد راحتك في الشارع. يعني مثلا عايز انا ساعات بتيجي عليا وقت انا طفله فعايز اخد راحتي، عايز العب، عايز اتنطط على الحاجات الكبيره زي كل الاطفال ما بيلعبوا. لازم ابقى انا واخده حذري في كل حركه انا بعملها وكل كلمه انا بقولها علشان انا قدوه، وانا فكلام كبير قوي عليكي كطفله. مش حكايه طفله ولا مش طفله بقى، هو كلام كبير عموما، لان برضو حتى الممثلين كبار هم اتعودوا على كده ودي حاجه تحفه، بس ساعات بتضغط على الممثل. بتهيألي ده لا يساوي ابتسامة حد في وشك يقول لك انك كنتي كويس. طبعا وغير كده وكده الممثل يقدر يرسم البسمة على اي حد. يعني كفايه الاطفال المعاقين، كفايه الاطفال اللي هم ما بيشوفوش البسمة دي ما بيضحكوش اصلا. احساس ان انت تبقى ممثل وانت اللي رسمت البسمة على وش حد اصلا ما بيضحكش، دي ثواب كبير قوي عند ربنا وحاجة كبيرة قوي بالنسبة لك. منا بنتمنى لك كل النجاح، بنتمنى لك ليله عرض سعيده، وان شاء الله الاطفال ينبسطوا خالص وهم بيتفرجوا عليك. ميرسي، وانا اشكركم جدا على الحوار الممتع ده، واتمنى ان الحوار يعجب الساده المشاهدين. شكرا، الف شكر. ميرسي. شفتي منك سبقتك تاني، انا اشطر منك بكتير، ناو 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 ناو، وكمان بعرف اغني اغاني والاطفال كلها شاهدين، ناو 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 ناو، بجري واتنطط واتشقلب واسبق كل البني ادمين، يلا تعالوا غنوا معايا، ناو ناو يا ناو ناو يا ناو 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 يا ناو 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 يا ناو ناو يا ناو. اعزائي المشاهدين، طبعا عارفين ان ساعه المسرح ما تتعوضش، لكن الحقيقه ان حلقه النهارده خلصت وكنا مع عالم الاطفال. بنرجو ان حضراتكم تكونوا قضيتوا معانا وقت طيب ومفيد، والى نلتقي الاسبوع القادم وساعه مسرح جديده. شكرا والى اللقاء.